عمي، مين أكثر شخص بتنتقده برمضان؟ والله الوالد. ليش؟ الوالد توفى بال 2017. أجواء رمضان معك كانت غير؟ أكيد أكيد بتفرق. أكيد. احكي لنا شوي كيف كانت الأجواء عندك؟ ويعني كنا نلتم على سفرة واحدة هيك. الوالد دائما بيعطي جو غير للعيلة. والله الوالد والوالدة توفوا، جمعنا لهون وتوفوا. يعني فيها بركة أحلى من هلا، أجواءهم غير، وجودهم بالفطور، وجودهم بالحياة، يعني لهم نكهة خاصة. جدتي الله يرحمها، أم والدي، توفت قبل سنة ونص، يعني كانت دائما معنا برمضان، بكفي وجودها معنا، هذا إشي كافي. آمين يا رب، وأنت بألف خير.